هذه العصابة هذه ما تربحش على البلاد. ما شراوش الطائرات، طائرات اطفاء الحرائق، les canadairs ما كانش، ويروحوا يمدوا دراهم للبريكس. شنو نديروا به؟ وكي رحت للبريكس شنو ندير به؟ وكي تمد للتنمية في افريقيا وتنسى بلادك، تروح دير التنمية في افريقيا مليار دولار وتنسى الطائرات ما عندكش، تمد لفلسطين وتونس وليبيا وانت ما عندكش طائره تاع اطفاء الحرائق. يا هذا معقول؟ هذه العصابة هذو ما يحشموش، والله ما يحشموا. شكرا محمد، يعطيك الصحة خويا محمد، بارك الله فيك. محمد من العاصمة. السلام عليكم اخويا سليم. وعليكم السلام ورحمة الله. عليكم. السلام. يا خويا سليم، هاد الحرائق هذه بالطيارة، بالدرون، راهم يحرقونا بالدرون، راهم يحرقوا بالطيارة بدون طيار. والقوة الضاربة حشمت تقول، حشمت، حشموا يقولوا لنا بلي راهم يحرقونا بالطيارة مسيرة. حشموا، قوة الضاربة حشمت. قادروا بقولوا للشعب، فهموا الشعب واش كاين. وين شتا اخويا محمد، وين شتا انت الدرون هذا ويحرق في الغوابي؟ راهم يحرقوا بالدرون اخويا سليم، وكاين الدرون اللي طيحوهم وما قالوش بلي طيحناهم، وكاين الدرون اللي دخلوا للجزائر وحرقوا وخرجوا. بصح القوة الضاربة هذه حشمت تقول، حشموا يقولوا باللي راهم يحرقوا لنا الغابات بالطيارة بدون طيار، حشموا يقولوها للشعب الجزائري. OK محمد، شكرا، يعطيك الصحة محمد من العاصمة، بارك الله فيك. حمام بويد رد داغ كي عزيزن ثمسة les indemnisations chaque fois مثل كي الكارثة ادفع les responsables soit locaux soit c'est Alger كاينين comme quoi نخمم enquête ونعاونوا كي نطرن نعاش la même chose il y a 2 ans. بسم الله ما شاء الله عندها امكانيات، بصح ما لقيناش كيفاش نطفيو الحرائق، كيفاش نسيطروا على الحرائق، حتى انه افراد الجيش الوطني الشعبي اللي نحييهم من هذا المنبر ونترحموا على اللي ماتوا ونترحموا على المواطنين ما عندهمش الحق. انا جد مصدوم وما لقيتش كما يقولوا هذا كما يقولوها كلمات به نعبر، لانه عيب وعار. احنا في 2023 نشوفوا الجمهورية في هذا المنظر هذا اللي ما لقيناش حتى تفسير. سبحان الله العلي العظيم. حتى انه كنا نوجهوا التبون والمسؤولين هذو على البلاد، كنا نوجهوا لهم في جانفي قبل 2023، قبل دخول العام هذا الجديد، كنا نقول لهم ديروا مخطط وديروا دراسة لمجابهة فصل الصيف والحرائق تاع الغابات. صحيح. أنا كنت في الجمعة هذه كنت في سكيكدا، رحت للرخايف، الشاطئ الرخايف في العوينات، قسما بالله العلي العظيم غير لا دورية درك ولا دورية تاع شرطة. كثر خير الجيش الوطني الشعبي اللي مرابطين على راس الجبل، بصح الدنيا خالية مخلية، ما لقينا لا أفراد الأمن لا أفراد الدرك. وكي تشعل الغابة يقول لك المروك والمخزن، والله يقول لك العصابات. يا خويا احرس البلاد، احرس الجمهورية، دير دوريات. احنا رحنا كمصطفين ما لقيناش الأمن، لقينا الطرقات مكسرة، فما بالك حرائق الغابات، وفما بالك اليوم ماتت الناس. أو عيب أو عار، وتروح للبريكس وتحوس تدخل للبريكس، ورحت مديت لهم 5 ملاير دولار، لا مليار ونص، والطائرات ما جبتهاش. شكون اللي يتحمل المسؤولية؟ ما يقوليش أنا يا أيمن عبد الرحمن والله هذا مدير الحماية المدنية. تبون انت اللي تتحمل المسؤولية قدام الشعب، وقبل الشعب تتحمل المسؤولية قدام ربي سبحانه. والله ما نسمح لك غير انت اللي تخرج للشعب وتهدر مع هذا الشعب اللي يستاهل كل خير، حتى والشعب فيه عصابة وفيه تصرفات غير لائقة، بصح تخرج للشعب. حتى مقتل هذا هيثم جباري رحمه الله، حتى وتاجر مخدرات، حتى وإنسان سوي، المسؤولين ما خرجوش للشعب وبينوا حقيقة ما يجري على كيفاه توفى هذا هيثم. سبحان الله العلي العظيم. ما تحشموش، ما تخافوش ربي. شكرا خويا سفيان، بارك الله فيك. هذه مسؤولية من؟ واضح سي سفيان. ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بارك الله فيك خويا سفيان، يعطيك الصحة سفيان مصطفى. بمناسبة ما دام تكلمت على تبونه، وكان تبون ثاني خرج رسالة تعزية للشعب الجزائري والعائلات المضرورة بسبب هذه الحرائق، قال أن بقلب يتعصر ألما وحزنا، راضي بقضاء الله وقدره، تلقيت بعمق الأسى والحزن وبلع التأثر نبأ الفاجعة الأليمة التي أودت بحياة مواطنينا من المدنيين وأفراد من صفوف الجيش الوطني الشعبي. هذه رسالة تبون للشعب الجزائري. السلام مصطفى. الله يخليك خويا، هاد السيد اللي كان يهضر دوك شوية هكذا يقول لك بلي l'Algérie. الو صافي، الو نسمع فيك مصطفى. واه هذا السيد اللي كان يقول لك بلي راه كاين حريقة في بجاية وكلشي، هذا حنا خير من كندا، حنا خير من كندا. خلاص تسمع كندا يموتوا، حنا خلاص نموتوا معاهم. لا ماشي نموتوا. كيفاه خويا، كيفاه مصطفى، واحد او واحدة مضرور او يبكي، انت تقول كندا، تقول حاجة اخرى. بركاكم الفتنة. OK. كندا. يعني الناس يموتوا، انت تقول تحكي على الفتنة خويا مصطفى. هذا هو تسمى حنا نقارنوا كندا، خلي يموتوا كندا لازم نموتوا حنايا، ولا نموتوا في اليونان حنا ثاني لازم نموتوا، ولا لا مصطفى؟ حول قوة الا بالله. الناس لا اله الا الله. حسن من قالما. حسن. الو. لا حسن. الو السلام عليكم الاخ سليم. وعليكم السلام ورحمة الله اخي. والله يا خويا سليم واش راح نقول لك، يعني هذه ماهيش احداث، هذه راهي جرائم مع سبق الاسرار والترصد، هذه راهي جرائم مبرمجه. احنا كي نشوفوا دولة تمد في الدراهم غنية عندها ثروة ودراهم للدول منا ومنا، غير مؤخرا 1.5 مليار للبريكس، ما نهضروش على تونس ومالي، غير الدراهم اللي تمدت خلال العام هذا نلقاوها مدت قريب 4 ملايير دولار، معناها قدر ما جيب لنا 200 طيارة، وما شراتش طيارة. عندنا درك 3 سنين والناس والمواطنين وفي الفيسبوك كل يوم يكتبوا عليها تاع الطائرات كنادير هذا وما تجيبهمش، معناها هذا راهم متعمدين القتل، والمسؤولية يتحملوها هما السلطة من الواجهة للسلطة الحقيقية الخلفية، للناس اللي راهي تساند فيها والناس اللي شاركت في حركة الطريق نتاعها، من الناس اللي ترشحوا حتى الناس اللي واقفين على الصندوق تاع الانتخابات يتحملوا مسؤولية تاع الناس اللي راهي تموت. هذه جرائم خويا، هذه ماهيش حرائق طبيعية والله، معليش هي تحدث هذه في الدول منا ومنا، بصح بلاد كي تعود عندها الدراهم تشري الطيارات واحد 3 سنين درك اخويا سليم، هذه جرائم هذه ويتحمل المسؤولية نتاعها الناس اللي راهم مساندين في السلطة والناس اللي مشاو فيها، من قلت لك من اللي عس الصندوق حتى اللي شارك وترشح في الانتخابات هذه. بارك الله فيك خويا سليم. بارك الله فيك يا سي مصطفى، يعطيك الصحة، شكرا. يحيى، يعني